بتتذكر كيف تعرفت عليها اول مرة؟ اول مرة التقيتوا؟ بحفلة عيد الحب اجت حضرتني وفاتت على الكواليس، على ال backstage تتصور. so اول ما فاتت قلت wow، بس شفتها هيك فاتت، ما كان يعني ما حدا قايل لي انه فايته اصلا، فاتت لتصور قلت wow. طبعا الصورة الشهيرة البشعة انا وياها، اقبح صوره بالكوكب لإلي، لإلي مش لإلها، وهي نزلتها. ايه هيدي شو بكرهها الصورة، وشو بحقد على اللي بينزلها، وشو هيك بصير بقول. ولليوم كل ما اشوفها هيك بتخطر، بتطلع على ال social media، بلاقيها على X او على فيسبوك او على انستغرام، هيك بتمرق بصير بتطلع. اليوم صارت قلت لها يخرب بيتك على شو هالصورة. بعدين طلعت على المسرح عم غني، في لحظة معينة أنا وعم غني هيك مثل عم نطلع ببعض، في click ركب يعني على المسرح. سبحان الله. تذكر شو كنت عم تغني؟ بدي إياها. هاي حركات الفنان تعرفها، ما أنا نقيت تقصدت إنه أنا هلا أطلع فيها بالمرحلة لقيتها عم تطلع فيها. كيف غنيتها؟ خلص بالله هلا خلص والله حياة ربك خلص بقى خلص جاوبتها خلص. لا بدي إياها قلبها وطن ما بينخان، بدي إياها تحسسني بطيبة زمان، بدي إياها قلبها وطن ما بينخان، بدي إياها تحسسني بطيبة زمان، طير وعلي وعلي يا قلبي يتباهى فيها، حس الجنة لما غني كل ما اطلع فيها. الله يخلي لك اياها وتخلص بالسلامة ام الياس، ونجي نهنيكم ونشوف استاد سامية وناكل مغلي عندكم بالبيت. تكرم تكرم عيونك يا رب، امين.